يعطيكم العافية جميعا. بهيدا الفيديو حأعمل design ل rectangular shear wall using ETABS and S concrete. حستعمل هيدا الموديل من ال ETABS لآخد ال loads على ال pier A، هو هيدا ال rectangular shear wall، وبنعمل له design لل wall على ال ground floor. هيدا ال ETABS file هو اللي استعملته بال ETABS and SAFE course. اللي ما شاف ال course ال link موجود بال description. فأول خطوة بدنا نروح على rectangular wall، هو من ال I shape، فبنكبس على ال I shape shear wall، وبال edit section نرجع بنختار انه بدنا rectangular wall، فبنعمل check لهيدا ال option. بال ETABS ال orientation لل wall vertically، فكمان حناخده بال S concrete نفس الشي، يعني ال orientation at 90 degree اللي هو هيدا. بدنا ال dimensions، حاكبس right click بال 3D view على هيدا ال wall. ال length بنجيبه من ال geometry، بما انه هيدا ال wall على ال Y axis بال shear بال ETABS، عنا ال joint 1 ال Y اللي إلها 6.05، ال joint 2 ال Y اللي إلها 10.05، يعني ال length 4 meters. وبال assignments عنا section property wall 35، يعني ال thickness لهيدا ال wall على ال ground floor 35 سنتيمتر. فعنا ال length 4 meters وال thickness 0.35 متر، يعني 350 مليمتر. ال cover حاخده 25 مليمتر. ال material properties عنا ال F prime C حتأكد منها بال ETABS قد ايه مستخدمة. قلنا هيدا wall 25 35، فبنروح على define section properties wall sections، بنشوف ال wall 35، ال wall material ال concrete 40 ميجا باسكال، وال steel كنت اخدها 400 ميجا باسكال. فال F prime C 40، ال Fy هو مقسمهم لأربعة. أولا ال shear wall مثل ما ملاحظين بكون مقسمه ل two parts، panel panel 1 و zone A، و zone zone A و zone B، وكل وحدة من هيدول ال parts عطيها Fy. يعني ال panel عندها Fy لل vertical ولل horizontal، وبال zone عندنا Fy لل vertical bars ولل horizontal bars. انا هاخدهم كلهم 400 ميجا باسكال. ال concrete unit weight 2500 كيلوغرام per متر cube. نكبس estimate، okay. هلا بدنا نعدل ال loads من edit loads. نعمل clear لل loads الموجودين وبنروح بنجيب ال loads من ال ETABS من display show tables analysis results wall results pier forces. طبعا ال shear wall لما نعمل له design بال ETABS بنكون عاملين له assign pier، اللي بيعرف ETABS بيعرف. هلا هيدا ال table اللي حيعطينا اياه لكل ال piers على كل الطوابق، بنعمل له فلتر مثل ما صرنا نعرف. ال story بنكبس عليها right click وبنختار ال GF. ال pier قلنا اسمه pier A هيدا، وال load combinations بنختار design load combinations اللي بنكون مدخلينهم بال ETABS. في شي كمان بال walls عنا ال location. ال ETABS بيعمل check لل wall ب two locations، ال bottom وال top، يعني بداية ال wall ال bottom ونهايته بال top. بما انه هيدا ground floor، ال reinforcement ratio على ال bottom حتكون اعلى، فبنعمل فلتر وبنختار ال bottom. بيكون ال top اعلى على اخر story من فوق بال building. كل stories الباقي التانيين بكون ال bottom هو الأعلى. فهيدا ال table بنكبس عليه right click و export to Excel. هيدول ال forces على ال pier A، ال ground floor. في شغلة كمان بدي ارجع اعيدها، انا صرت حكيها بالفيديوهات اللي قبل، بس بدنا نرجع نأكد عليها كرمال ما حدا يغلط. اذا بروح على edit section وبنطلع على section لل wall، ماخد ال Y axis parallel لل thickness وال Z axis parallel لل length. اذا بنروح على ال ETABS، هيدا ال table خلصنا منه، بدي اعمل zoom على هيدا ال pier كمان zoom، بنلاحظ انه ال Y axis او local axis 2 parallel لل length، وال Z axis او local axis 3 parallel لل depth او لل thickness sorry، فعكس ال as concrete يعني. لهيك لما ننقل ال loads، ال forces in Y direction بال ETABS حيصيروا in Z direction بال as concrete. هيدي حكيتها كذا مرة قبل بس برجع بذكر فيها. هلا صار فينا نروح على ال as concrete edit loads وندخل ال loads من ال Excel sheet. هيدي ال Excel sheet حكون حاططها ب link فيكن تنزلوها من خلاله بال description ال link. فال P نعمل copy لهيدا ال column، ال as concrete نسميها N، paste. هيدول حطهم zeros، ال values ما بيأثروا على شي. ال V2 هي V3 بال as concrete أو ال VZ، VZ هيدي ال VZ. ال V3 بال ETABS هي V2 بال as concrete أو VY. ال T اسمها T كمان بال as concrete torsional moment. M2 هي M3 أو MZ بال as concrete. بيبقى عنا ال M3 اللي هي MY بال as concrete. okay، طبعا بعد ما عدلنا شي نحنا بال reinforcing لل shear wall، هلا بدنا نشوف كيف بدنا نظبطه. انا حاعمل check لل wall without boundary zones بالاول، وبنرجع مع ال boundary zones. فبن edit reinforcing. حاليا عطيني zone A و zone B، انا بدي شيلهم اول شي واعمل uniform reinforcing. فال zone A هيدي بنعملها deactivate، وال zone B نفس الشي. وبدي اعدل ال reinforcing بال panel. عنا ال vertical bars حنستعملهم 16 y 16، horizontal خليهم y 12، وال number of courtings بما انه هيدا ال thickness اللي له 35 سنتيمتر فاكيد لازم نستعمل 2 courtings، 2 layers of steel، يعني على كل جهة layer. ال spacing حخليه حاليا 400 لل vertical وال horizontal. بدي شيل ال scale لل horizontal bars كرمال يشيل ال thickness. okay، ال shear utilization 0.6، بس عندنا مشكلة بال flexural axial ال utilization 1.27، فبدنا نزيد ال reinforcing بال panel ال vertical reinforcing، يعني او بنزيد ال bar number او بنقلل ال bar spacing. حقلل ال spacing 400، بنكبس عليها left click، 350 بعده unacceptable، 300 كمان unacceptable، 250 على ال borderline. 200 acceptable flexural، بس عطانا warning. حنشوف شو هو ال warning من results report. ننزل على آخر ال report. Panel horizontal steel ratio does not meet the minimum، وعطينا ال clauses اللي بال ACI code، يعني بدنا نزيد ال reinforcing ratio بال horizontal bars. حقلل ال spacing، عنا Y 12 at 400، حنقصهم لل spacing 350، بعده عطينا warning، 300 كمان warning، على 250 acceptable. ف هيك إذا استعملنا uniform reinforcing بال shear wall بهيدي الطريقة بيكون acceptable. بس طبعا الكود بيقلنا إنه نستعمل zones، boundary zones، at least يكون ال length اللي 0.15 times ال length. فحأعمل check هلأ مع boundary zones، edit، reinforcing، zone A حعمل لها active، ال vertical bar size حنستعمله 16 مثل ال vertical لل panel، وال ties 10، tie spacing خليها 400 مبدئيا. ال zone B كمان نفس الشي، 16 vertical، 400 tie spacing أو 250 عفوا مثل ال horizontal bars. بدنا نعدل ال reinforcing بقلبهم. عطينا هون ال zone bars and spacing، بنلاحظ عطينا Ni وقسمها ل 1 و 2، يعني N1 هيدي اللي هون هي number of bars على هيدا ال face، حاليا هن 3، ححطهم 2، وال N2 اللي هن ال bars على هيدا ال face حاليا حاططهم 4، خليهم 4 حاليا. ال W كمان عنا W1 اللي هي ال width لل zone، بما انه هيدا rectangular shear wall فال W1 حتكون equal thickness لل shear wall، وال W2 اخد ال minimum اللي هي 0.15 ضارب 4 اللي هو ال length لل shear wall، خليها مثل ما هي. نروح على ال zone B، 2 ال N1، ال W2 هاخدها 600 كمان مثل ال zone A، و okay. Sorry، ما عملنا activate لل zone B، edit reinforcing، عدلناها لل zone B بس ما عملنا لها activate. هلا طلعلنا هدول ال details كمان لل sorry. بدي زيح هيدا. Okay، حاليا عطينا ال utilization 0.88، sorry 0.867 بعد ما حطينا ال zone A و zone B، كان بالاول 0.93 تقريبا. فهلا بدي اجرب قلل ال spacing لل vertical bars بال panel 1، وشوف اذا فينا نقلل بعد ما حطينا ال zones. هيدي ال panel 1، حاليا مستعملين ال spacing 200، ومثل ما ذاكرين على 250 كان يعطينا borderline انه على ال limit، فحزيدها لل 250 حاليا، بعدها acceptable لانه استعملنا boundary zones. على 300 كمان بعدها acceptable، و 350 عم يعطينا borderline، فنرجع على 300. وإذا بدنا نشوف بالضبط قد إيه فينا نزيد، نظبط ال increment مثلا وبنعملها 325، نشوف إذا acceptable أو لا. فحاليا هيدا ال design مع boundary zones كمان صار جاهز. عنا بال zone A و zone B نفس ال reinforcing، بس هون zone B 14 y 16، بدي ارجع ظبطهم. Edit reinforcing بال zone B 2 7، ليش 7؟ بدنا نستعمل 4 مثل A. اها، اعطانا كمان رجع ال board line. طيب، حزيد ال vertical bars بال zone A و zone B لل 10. حاليا مستعملين 8. Edit reinforcing، فهيدي 5 بال zone A الان 2، وهيدي كمان 5، صار عنا 10 bars بكل zone، vertical bars. هيك صار acceptable. فعنا بكل zone ال vertical bars Y 16 10 bars، وال ties عنا Y 10 at 250. خلونا نزيدها نشوف إذا تقطع. Sorry، كمان ما بيمشي الحال، خلينا على 250. وهون قلنا إذا زدنا هيدي حيبطل قاطع وحيعطينا warning. اها، كمان على 350 مشي الحال، وال utilization 1 على القد، ف فينا نقللها شوي، مثلا 325 أأمن. بس بما انه acceptable حخليها مثل ما هي. وهيك بكون خلص ال design لل shear wall مع zone، مع boundary zones. ال as concrete اسهل نعمل design لل shear wall، بيعطينا ال section مثل ما هي مع ال boundary zones. بال ETABS اذا بدنا نعمل boundary zones بدنا نصير نعرف ال section لل wall مع ال reinforcing اللي إلها، ونعمل لها assign لل shear wall ونعمل لها check. بينما إذا بناخد ال loads من ال ETABS ونحطهم بال as concrete، دغري فينا نعدل بال reinforcing مثل ما بدنا لنوصل لل section اللي بدنا هي. فهيدي الطريقة أسهل من إنه نعمل assign wall section مع reinforcing لإلها بال ETABS. إن شاء الله تكونوا عم تستفيدوا من هدول ال courses وال videos. إذا عم تستفيدوا بتمنى عليكم تعملوا subscribe لل channel، وشكرا لكم مرتين.